اهلين فارس. اسمعوا لا، كلمتين ورد غطاهم. اليوم قبل بكره بتفك خطبة بنتك من اخ رياض، ولا قسما بالله راح تشوف شيء بحياتك ما شفته. لا. فهمت ولا راح فهمك شو؟ شو القصة؟ شو القصة؟ لك طولوا بالكم. روقونا روقونا، انتو جيران والله عيب هالحكي. لكم حجار ولا هالجار بدي يلزق بنته باخي. شو باك فارس؟ دوزن ملافظك. لا حبيبي ما رح دوزن ملافظي، وهي هي الحقيقة، بده يلزق بنته باخي. إيه شو اخوك ببو يا بعدي؟ إيه يغزل عين قد الشنتير. لا حبيبي يا اخي ولد. واسمع ابو محروس، اليوم قبل بكره بتفك الخطبة، ولا قسما بالله راح تشوف فارس مين هو، وهي العالم كلها شايف. يلا شباب يلا بمعيدكم كل واحد لشغلة، يلا هونا سمعونا رخفة رجلكم خلصوني. الله معكم. عمي ابو محروس روق روق عمي ابو محروس، وازرع بهالدقن هي الله يخلي لي اياك. ها عمي ابو محروس الله يحرسك. عود تفضل عمي. وفق دوزن قهوة على السريع. وفق دوزن قهوة على السريع. حاضر حاضر. شرف عمي، عود بمعيدك، عود تفضل. هو ابو محروس ازرع بهالدقن. غلط يا جميل، فارس غلط. خلص اختي. يا الله يا الله يا الله، هذا بابا. خلص اختي طولي بالك. يا روي. يا الله والله ماني عرفانة شو بدنا نعمل مشان الجرعة. عم تقولي حق الجرعة 60,000 وكل شهر بده جرعة. طبعا ضروري، وإلا بيتفشى المرض بكل جسمه. يا حبيبي. طيب وبس هذا الدواء ولا في دواء تاني؟ لا في كم دواء خاصين هدول، يعني مسكنات وهيك. ولا تنسي كمان يعني هو ما لازم ياكل اي اكل، لازم يتغذى. طيب انت صفي معك شيء؟ ما عملنا له صورة طبقي محوري، كلفت هي والدواء والتحليل 10,000 ليرة، ما بي معي غير 10. يعني بدنا لسه 50، منين بدنا نجيبهم هدول؟ والله ما بعرف. انت جوزك ما معه؟ جوزي ولا جوزي، شغلتين وما عم نلحق. بتعرفي هدول جرامين مالي غير بيهم، ان شاء الله يكفوا مع 10,000 ليرة، هيك بطلع حق الجرعة الأولى. قومي انت هلا عدي مع ابي لبين ما انا اروح بيعهم ومر لعند ابو ميسر شوف شو الشغل، صار لازمنا مصاري اكثر من الاول. طيب. تفضلوا تفضلوا شباب، بعرف جوعانين وتعبانين، بس قبل كل شيء بدنا نعبي هالاستمارات. تفضلوا، فورمولارين ضغطنا. بسرعة شباب معي. بس والله لشو هالاستمارة؟ ما بدك تطلع لألمانيا؟ مشان لم الشمل. ايوه. لك مازن؟ ايه والله ما عبت لي راسي قصة الاستمارة. لك حبيب، هدول شلون بدي اقول لك، يعني هدول بياخذوا ادق التفاصيل، عرفت شلون؟ لك يلا اكتب اكتب، شو بدك بالقصة؟ فرطنا جوع نحن. اكتب. معلم؟ يا معلم، شو بدك؟ اجى صاحبك التركي وجايب معه الشباب السوريين، ليكم برا على الحاجز. خليهم يفوتوا، جايك. صار. Thank you. اهلا يا اهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام. في احتياط اكيد؟ اغلبهم عندهم اخوات شباب. يلا يا شباب فوتوه لجوا. السلام عليكم. وصلنا شباب، انزلوا انزلوا انزلوا، هات شنطتك. يلا حبايبي يلا لجوا، يلا يلا. ناصر سن حبيبي. عفوا لك بيحكي عربي، بيحكي عربي. بتحكي عربي؟ لا والله بحكي اسباني. عفوا حبيبي، هلا نحن وصلنا على تركيا؟ تركيا يا روح امك، اهلا بكم الى حضن الوطن. عم تهاجروا ما؟ اهلا بكم الى ادلب حبيبي، يلا. لا صاحبي، بس سؤال بدي اسالك، هلا نحن متاكد انه بادلب يعني؟ لا والله مو بادلب، روح حرك، حطوه لجوا، يلا روح حرك، يلا يلا حرك انت وياه، بسرعة بسرعة. قطعتوا التمويل علينا. Sanın acele etmelisin. Vermek zamana bitti. Beşinci boladayız. Sanki büyüksün. Yollar kasik, tandurt anım katırdım. Ve onlara bara vereceksin. Babanın da. عم يقول صار لك 5 سنين أمير بمكانك، بتطلع بتقطع الطريق وبتتزوج، وعندهم ما عاد في مصاري. نحن حنجيب لك الشباب السوري المهاجر من عنا، دبر حالك فيهم انت، بادرهم على مصاري، مول حالك ومول جماعتك، وصاحبك بده حصته. سننتصر بإذن الله. تشكرات. شكرا. الله معكم.